السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. في الفيديو ديال اليوم نقدم لكم واحد البسطيله بلديه زوينه على حقها وطريقها، كتجي لذيذه وما فيهاش السكر بزاف ولذيذه في نفس الوقت. كنتمنىكم ديروها وتجربوها وترجعوا عليا الخبر. غادي نديرها مدوره ومعها واحد البريوات ديال اللوز والزنجلان اللي كيجيو زوينين مطفيين في العسل. كنتمنىكم نتوما تجربوهم وترجعوا ليا الخبر. وغادي ندير وحده صغيره اللي ما فيهاش ديكوراسيون بزاف، فيها غير هكا القرفه والسكر من الفوق باش ان شاء الله حتى هي الا بغيتو ديروها بحال هكا ما تبقاوش تخمو في كثره اللوز وكثره داكشي. دونك بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه والمقادير اللي هما بساط بزاف بزاف. ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم غادي نقدم لكم بسطيله بلديه ديال الدجاج زوينه ديال زمان. ان شاء الله كنتمنى انكم تتبعوا معايا من الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش كتجي هاد البسطيله هذه اللي كتجي رائعه وزوينه وبسيطه. كي كتعرفوني كنعطيكم ديما داكشي اللي كيكون بسيط وعندكم كلشي في الدار. دونك في المقادير ديالها غنعطيكم المقادير ديال كلشي، ولكن هاد البسطيله هذه راه فيها دي زيتاب اللي خصنا نتبعوا وخصنا نحترموا باش تطلع لينا زوينه. دونك غادي نحتاجوا 4 كاس ديال الزيت الروميه العاديه، واحد ربيطه ديال المعدنوس كيف كتشوفوا، ربيطه صغيره ديال المعدنوس بوحدو مقطع رقيق، شويه ديال الزعفران الحر. في الإقامة عندي عود ديال القرفه، عندي واحد هذا اش كيقولوا له ديال الخرقوم، واحد العريش ديال الخرقوم بحال هكا كيعجبني نخدم به، وعامره ديال السكينجبير، معلقه صغيره عامره ديال الخرقوم، معلقه صغيره ما عامراش ديال الملحه، معلقه صغيره ما عامراش ديال الابزار، ونص معلقه صغيره ديال القرفه. شي شويه ديال الورقه ديال البسطيله انا نخدمها بهاد الصغيره باسكو غادي نديرها صغيره غادي تشوفوا كلشي. اما بالنسبه للدجاج راه عندي جوج انواع، خدمت بلي هوت كويس ديال الدجاج، وما هادو كنخلي فيهم هاد الشحيمات هادو لحقاش غيطلقوا ليا واحد شويه ديال الليدان في البسطيله ديالي. دونك درت رابعه ديال الهوت كويس ودرت رابعه ديال الستيك ديال الدجاج. نتوما يمكن لكم ديروا اللي بغيتو، حيت انا بسطيله غنديرها صغيره غادي تشوفوا كلشي على عينيكم. بهاد نص كيلو ديال الدجاج درت، تقدروا ديروا نص دجاجه، درت انا كيلو ديال البصله. هذه باقي غادي نهشيها في الهشوار مزيان غادي تشوفوا كلشي. غادي ندير معاهم 3 ديال البيضات، نص ديال السكر ديال نكهه الزهر بحال اللي كتشوفوا كيجي زوين فيها بزاف، وغادي ندير شي شويه ديال المسكه الحره وشويه ديال القرفه وشويه ديال السكر غادي تشوفوا كلشي. ودايره انا رابعه ديال اللوز بحال اللي كتشوفوا راني سلقته وفسختو، ودابا غادي نقليه وغادي يبقى ان شاء الله واحد اللوين اللي هو زوين. دابا ان شاء الله غادي نبداو. اول حاجه غادي ندير هي هاد البصله هادي غادي نهشيها، ولكن قبل من هاد البصله هادي غادي نصوب دابا الدجاج، غادي نلقمو وغادي نخليه في ديك الاقامه واحد شي شويه باش يعطي واحد البنه. دونك الزيت ما كنديروش دابا، كنديرو حتى مع البصله حيت الزيت اللي درناه ما كتلصقش الاقامه مزيان في الدجاج. دونك بقاو معايا باش نوريكم كلشي. دونك هادشي هو اللي كنحتاج في المرحله هذه. كنزيد عليهم كاس ديال الماء باش غادي نرقد الدجاج ديالي. دونك كناخذ واحد الباسينه مع هاد الفوي كندير فيها العطريه ديالي كامله. منين كندير العطريه ديالي كامله كنبقى نزيد الماء بشويه بشويه حتى كتولي عندي بحال اون صوص. غادي نبدا دابا بواحد نص كاس ديال الماء ونحرك هادشي مزيان ونشوف بهارات. نص كاس ديال الماء بركه. هذا نص كاس ديال الماء راه هو اللي كنخدم به البسطيله كامله. غادي تشوفوا حيت ما غاديش نزيد الماء نهائيا في لاصوص. دونك صافي سي بون. لاصوص ديالي من بعد ما حركتها مزيان دابا غادي نبدا ناخذ الدجاج ديالي وغادي نرقدو مزيان في هاد لاصوص هادي. غادي نخليه تقريبا واحد الساعتين وغادي نرجع معكم باش نكملوا البسطيله ديالنا. فوالا رقدت الدجاج ديالي. علاش خلطت انايا الصدر مع هذا مع الخاض باش ما يجينيش ناشف بزاف. وهاد الشحيمات هادو راه كيجيو كيطلقوا واحد البنه وكيطلقوا واحد الليدام حتى انا ما دايراش الزيت بزاف. دونك بحال هكا هاد اش كيقولوا له الخرقوم معرق حتى هو كيعطي واحد التزوينه في هاد البسطيله هادي. دونك فوالا كنخليها بحال هكا تقريبا واحد الساعتين ونرجع معكم باش نبداو ان شاء الله الطياب ديالها. غادي نخليوها كترقد وغادي ندوزو للبصله نهشيوها اونصون. كناخذوا هاد الهشوار هذا وكنبقاو نديرو فيه البصيله ديالنا اللي عبرت انا كيلو. كنبقى نديرها هنايا باش نهشيها وغادي نوريكم كيفاش كتجي رقيقه باش ما تعذبناش في التعسيله ديالها. من بعد ما عمرتها بحال هكا غادي نهشيها دابا وتبقى ليا غليظه. ما خصنيش نخليها تطلق الماء، هداك الماء ما عندي ما ندير به، خصني البصله تبقى ناشفه. دونك ماشي التعسيله سمحوا لي، ولكن التغميره. بغيت نقول لكم التغميره وقلت لكم التعسيله. البصله ديالي من بعد ما قرطتها كتجي بحال هكا، شوفوا كتجي فريمون تري ليس. كنزيد عليها كندير عليها هذاك 4 كاس ديال الزيت العاديه ورشيشه ديال القرفه، وكندير رشيشه ديال القرفه صافي ونردها فوق البوطه حتى كطيح ليا البصله ونرجع معاكم. المهم دابا راني قليت اللوز
خليت منه واحد شويه تقريبا واحد هذه كلها رابعه. انا حاولت نقسمها، حيدت منها شي شويه بحال اللي كتشوفوا. هذه غنخليها البريوات اللي غندير لداخل، وشويه ديال الديكوراسيون. خديت شويه ديال الزنجلان اللي دابا غادي نحمصو شي شويه في المقله، من بعد غادي نقوم بحال غادي نرجعهم ملينين مزيان، ونزيد معاهم شويه السكر كلاصي باش هما اللي غندير في البريوات الداخلانيين اللي غنزوق بهم البسطيله ديالي. وهذا غادي نهرمشو مزيان، وهو اللي غادي نديرو لداخل في البسطيله. بقاو معايا كلشي غادي نوريه لكم، بقاو معايا. خديت شويه ديال الزعفران الحر ودرتو فوق من الكوكوط اللي غادي ندير في البصله اللي دابا غادي طيح. المهم بقاو معايا كلشي نوريه لكم. فوالا خديت الهاشواغ ديالي ودرت فيه شويه ديال اللوز بحال اللي كتشوفوا. غادي نزيد عليهم الزنجلان، وغادي نزيد عليهم واحد معلقه كبيره السكر كلاصي، وشويه ديال القرفه، وشويه ديال السكر بنكهه الزهر، واحد حبيبه ديال المسك الحر. دونك فوالا درت الزنجلان ودرت معاهم اللوز اللي مقلي ومفسخ، معلقه كبيره ديال السكر كلاصي، واحد شويه ديال القرفه، وشويه ديال الحبيبات ديال المسك الحره، وشويه ديال الزهر نكهه الزهر، هذوك السكر بنكهه الزهر. هادشي كله غنطربو مزيان مزيان مزيان، يعني غنميكسي غنهاشيه مزيان تنوريكم كيفاش غيولي. هادو هما نعمر بهم بريوات اللي غنطفيهم في العسل. فوالا كيفاش كيولي اللوز. زدت معاه معلقه صغيره ديال الزيت، صغيره بزاف حيت انا ما عنديش هذه مزيانه ما كتطربش مزيان. اما اللي عنده الهاشواغ مزيان بلا ما يزيد لا زيت لا والو، يبقى تيوصل لهاد بحال هكا باش يقدر يعمر البريوات. دونك هذا ديال التعمار ديال البريوات اللي غنطفيو في العسل. دابا طاحت لي البصله بحال اللي كتشوفوا، غادي نزيد عليها الدجاج ديالي. زدت الدجاج بحال اللي كتشوفوا. دابا غادي نزيد عليه ديك المريقه اللي بقات ليا اللي كنت مرقده فيها، وغادي نزيد داك المعدنوس اللي قطعت قبيله، وهاد الزعفران هذا غادي نحكو هنايا. صافي غادي نسد دابا الكوكوط. فوالا دابا غادي نسد عليها من الفوق بحال هكا، ونخليها هادشي حتى كيتغرغر مزيان مع راساتو. ومنين نحس بالدجاج طاب ليا من التحت نجي نقلبو الفوق، ما غادي نزيد لا ما لا والو. دابا غادي نسد عليه الكوكوط بحال هكا، وغادي نخليه نساه شي شويه. خديت اللوز اللي كندير لداخل درت معاه معلقه صغيره عامره ديال السكر كلاصي، ومعلقه صغيره ما عامراش غير شويه ديال القرفه، وشويه ديال السكر ديال بنكهه الزهر. هادشي غادي نهرمشو، غادي نخليه مهرمش صحيح، هو اللي غادي ندير فوق الدجاج. هذا هو اللوز اللي غندير لداخل. انا هرمشتو اكثر من القياس، المهم ان شاء الله غادي يجي زوين. ودابا بقى ليا هذا اللوز هذا اللي غندير به الديكوراسيون. هذا فريمون خصو يبقى صحيح. خديت واحد الحبيبات ديال المسك الحره رجعتهم في الهاشواغ ديالي. دابا غادي نطحن معاهم شي شويه اللوز اللي ملقم هذا، باش هذا عرفتي فين نديرو، غادي نديرو لداخل مع الدجاج باش تجيني الدغميره لذيذه. فوالا غادي ندير هذا، وغادي ندير شويه ديال هذا اللوز هذا حتى هو بحال اللي قلتو معلقه كبيره. درت نص معلقه من هذا ونص معلقه من هذا ياك. غادي نزيد معاهم شي شويه ديال الزهر، نكهه الزهر، راه نص ساشي من الصباح انا خدامه به، وشي شويه ديال القرفه بحال اللي كتشوفوا، وشي شويه ديال السكر كلاصي. هذا هو اللي غادي نسم به الدجاج ديالي، الدغميره ديالي باش تجيني لذيذه بزاف. درت معلقه صغيره ديال الكبيره ديال سنيده باش نطحن هادشي مزيان، وباش تطحن ليا داك السكر داك الحبيبات ديال المسكه الحره. صافي نطحنو مزيان. هذا هو اللي غادي ندير في الدغميره. من بعد نوريكم كلشي، بقاو معايا. كتعطيني هادشي من بعد ما نبغي ندير الدغميره ان شاء الله غادي ندير فيها هادشي باش تجيني لذيذه ان شاء الله. الدجاج ديالي من بعد ما خدا النكهات كله من هنايا غادي نقلبو للجهه الاخرى. فوالا وغادي نخليه عاوتاني يتغمر مزيان. قلبتو الجهه الاخرى، خليتو دابا كيتمعن في ديك الاقامه ديالو مزيان. صافي وكيف كتشوفوا راه ما زدت لا ما لا زيد لا حتى شي حاجه. واحد شويه ونعاود نرجع ليه. من بعد ما حيدت الدجاج كيف كتشوفوها هو غادي نفردتو. دابا خديت 3 البيضات وطربتهم مزيان، حيد داك العود ديال القرفه مع الاخر. وها هي الدغميره ديالي. دابا غادي نزيد عليها ان شاء الله البيض، وغادي ندغمرها مزيان. مي افون ما نزيد عليها البيض حيدتها من ديك الكوكوط لحقاش بدا كتلصق ليا. غادي نزيد عليها داك الخليط ديالي ديال اللوز. زدت عليها الخليط ديال اللوز مع فيه شويه ديال القرفه وداك الشيء. غادي دابا بدات تحمار ليا هاد الدغميره ديالي. نبقى نحركها تحمار ليا مزيان. عاد غادي نزيد فيها البيض اللي وريتكم. زدت لها معلقه ديال القرفه صغيره، وشويه ديال السكر، معلقه صغيره السكر سنيده، وزدت لها شويه ديال الساشي ديال الزهر. هذاك نص ساشي ديال الزهر راه هو اللي بقيت كنلعب به في هادشي كله. دونك دابا غنبقى نحرك حتى تدغمر ليا مزيان. عاد نزيد عليها البيض بشويه بشويه. جينا للمونتاج كل حاجه وجدتها بوحدها. هذا الدجاج اللي فرست، هذه الدغميره اللي كتجي فريمون زوينه، وزدت فيها البيض كيف كتشوفوا زدت فيها البيض، وهذا اللوز اللي غادي نديرو لداخل، والورقه ديالي بيان سور. خديت ان مول اللي فرشت فيه لداخل واحد بابي كويسون باش من هنايا ما بغيتهاش
تحرق ليا من التحت، بغيتها تبقى ليا اون بيل كولور. وصافي دابا نبدا معكم ان شاء الله المونتاج. فوالا خديت الورقه بحال اللي كتشوفوا، درت وريقات النص كيشوفوا لهنا والنص كيشوفوا لهنا، ودرت ورقه لداخل بحال هكا باش كملت فيها هذا الشيء. دابا ان شاء الله غادي نبدا المونتاج. غادي ندير الدجاج هو الاول، درت الطبقه ديال الدجاج بحال اللي كتشوفوا. دابا غادي ندير الطبقه ديال الدغميره، درت الطبقه ديال الدغميره فوق منها. دابا غادي ندير واحد الوريقه من الفوق، زدت واحد الرشيشه ديال القرفه ورشيشه ديال السكر، وغادي ندير واحد الوريقه من الفوق. ودرت اللوز، طبقه ديال اللوز، غادي نزيد دابا ورقه من الفوق. ودابا غادي نكملها. فوالا البسطيله ديالنا ها هي مصوبه ناضيه، غندخلها للفران تحمر ونرجع معكم بوغ لا ديكوراسيون. قلت لكم كندير نص ورقه، كندير فيه شويه ديال الخليط ديالي اللي فيه الزنجلان وفيه اللوز. كنجي لهنايا كندير لهادي بحال هكا، كنشدو من هنا بطحين لا بوالو، كيتشدو مخيرين. كندير لهم ها، وكنبقى غادا بحال هكا حتى كنكمل المثلث ديالي. كنشد هاد اللعيبه هادي وكندخلها هنايا، صافي كنبقى مواصله حتى كنكملهم كاملين ونقليهم في الزيت ونطفيهم في العسل ونرجع معكم. دابا بقات لنا غير لا ديكوراسيون صافي. البريوات ديالي من بعد ما طفيتهم في العسل بحال اللي كتشوفوا، قليتهم وطفيتهم في العسل وخليتهم في هاد الزليفه هادي، وبديت كنوجد لا ديكوراسيون ديالي. جبت قدامي اللوز ديال قبيله، جبت واحد الزليفه، جبت سكر كلاصي، جبت هذاك الورد اللي غادي نزوق به من الفوق، وجبت العسل. صافي دابا ان شاء الله بقاو معايا باش تشوفوا لي زيطاب باش غادي نزوقوا ان شاء الله هاد البسطيله ديالنا. البسطيله انا دخلتها للفران، راها كتحمر، دهنتها غير بالزيت ودخلتها للفران، غير تخرج من الفران ان شاء الله ونشارك معكم كلشي. ها هي البسطيله ديالي من بعد ما تحمرت في الفران كيفاش كتجي. درت لها واحد الورده اللي قلت لكم من الفوق كتجي زوينه. هاد المقادير اللي عطيتكم راك خرجت منهم هادي موين، وخرجت منهم هادي حتى هي محمره مزيان. شوف كيفاش محمره، خرجت من هادي صغيره وهادي موين. فوالا المقادير نص كيلو ديال الدجاج اللي عطيتكم جات فريمون عامره. دابا ناخذ لكم التصويره من الداخل وتشوفوها كيفاش دايره. دابا هاد الوريده هادي خصني نحتل عليها باش ما تخسرش ليا. غادي نشدو واحد الزلافه وغادي نحطها هنا، وغادي ندير سكر كلاصي على هادشي كامل. اولا غادي ندير بعدا غادي ندير شويه العسل. فوالا كي قلت لكم دهنت بشويه ديال العسل باش تجيني كلها حلوه، ودرت الصفايه درت فيها سكر كلاصي. غادي نبقى ندير بحال هكا تيولي ليا هادشي كله بيض. فوالا باش ندير ديكوراسيون اللي تكون زوينه بزاف ان شاء الله. غادي نبقى مواصله بحال هكا اللي كتشوفوا. اما هذه غادي ندير فيها بحال هكا سكر كلاصي بوحدو، حيت هذه بغيت ندير لها واحد التقديم اللي هو بلدي بالسكر كلاصي والقرفه بوحدهم. وهذيك هي اللي غادي نتهلا فيها مزيان. صافي دابا غادي نمسح هاد السكر كلاصي اللي عندي هنايا، غادي نحيدو كامل باش نكمل الديكوراسيون ديالي. فوالا درت لها واحد التقديم اللي هو ساهل بزاف كي وريتكم. درت لها سكر كلاصي ومن بعد حيدت الزلافه ودرت تبعت عاوتاني درت شويه ديال العسل من الفوق، درت اللوز ديك الذره ودرت شويه العسل ديك الوريده، ودرت منها شويه ديال الورد، دورتها كامله بالبريوات ديال العسل اللي عندنا. كيف كتشوفوا تقديم اللي هو ساهل وزوين او ميم طون كيجي رائع. وديال دابا عشيوه بالليل ساهله ماهله. هذه درتها عاديه بالسكر كلاصي والقرفه. اللي ما عندوش، علاش درت هذه؟ درتها باش اللي ما عندوش هادشي ديال الزواق من الفوق، واللي ما بغاش يدير البريوات بلا ما يتمحن يديرها بحال هكا راه كتجي زوينه. دونك ما بقى ليا ان شاء الله نقطع عليكم وتشوفوها كيفاش دايره من الداخل. كنتمنى تعجبكم، كنتمنى دير لايك ودير بارطاج، راه محمره مزيان وزوينه بزاف. شكرا، السلام عليكم، باي باي. بعد ما حليتها من الداخل شوفوا كيفاش كتجي. كيجي اللوز فيها باين وكيجي الدجاج فيها باين مزيان، كتجي لذيذه وزوينه بزاف، ما حلوواش بزاف بالطريقه اللي عطيتكم. اما هادو هما البريوات ديال اللوز والزنجلان كيجيو زوينين بزاف، كنتمنىكم ديروهم. وهذه هي البسطيله الصغيره اللي وريتكم حتى هي كتجي زوينه، باش تعرفوا ان داك المقادير راه يطلعوا لكم جوج بحال هكا، وحده موين وحده صغيره، اولا يطلعوا لكم وحده كبيره شويه موين وعامره مزيان.
بصحتكم وراحتكم، كنتمنى دي لايك ودي بارطاج.